اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. النهارده جايه لكم بوصفه جديده لتتبيله البانيه، والطريقه ان انت تاكليه كدايت. يعني لو انت بتعملي دايت تقدري تعمليها بالطريقه دي، لكن التتبيله ماشيه معاكي في اي حاجه. المهم، معايا هنا بصلايه صغيره فرمتها، بس تفرميها ناعم جدا. ليه؟ علشان احنا هناخد الميه بتاعتها، وابدا اعصر في البصلايه كويس جدا عشان اخد الميه بتاعتها. لو انت مفيش حاجه هتعمليها بالبصلايه ممكن تاخديها كلها بالبصله بميتها عادي جدا، مفيش اي مشكله. تمام؟ يعني انا هنا خدت منها شويه والباقي كنت هعمل بيه حاجه تانية. وبعد كده بقى بتحيقي الحياء بتاعك: ملح، زعتر، بابريكا، جوز الطيب، 7 بهارات وفلفل اسود، ممكن يعني نص معلقه صغيره من الشطه لو انت حابه. وهنا هحط حوالي 3 معالق صويا صوص عشان انا كنت بتبل هنا كيلو ونص، ومعلقتين عسل ابيض. تمام كده. المهم بقى انت تقلبي الكلام ده كويس قوي، تقلبي كويس جدا، بالاخص لما بيكون في تتبيله او حاجه لازم تتقلب كويس جدا عشان ما يبقاش فيها كتل او حاجه. مع معلقتين خل تفاح كده بتبقى فظيعه يا جماعه. نبدا بقى ننزل بالبانيه بتاعنا زي ما قلنا، شويه شويه ونقلب، شويه شويه ونقلب، علشان اضمن ان التتبيله تيجي في كل حته في البانيه، كل قطعه كده الاقي التتبيله جواها. المهم بس ان احنا نفضل نقلب كويس عشان التتبيله توصل لكل حته في البانيه، وتقدري تشيليه بقى في التلاجة. ممكن لو انتي ما عندكيش وقت تسيبيه بس ساعه او نص ساعه وتبداي تشتغلي، لكن انا هنا سيبته ليله كامله بصراحه. ممكن تسيبيه اكتر من كده لو عايزه، ما بيحصلوش اي حاجه، بيبقى زي الفل، بالعكس بيبقى شارب كمان من التتبيله. نيجي بقى على طاسه سخنه تكون ما بتلزقش، وتحطي معلقتين زبده. بالمناسبه الزبده مش بتتخن. تمام. وتبداي بقى تنزلي بقطع البانيه بتاعتك. المهم بقى في التتبيله، في سوري معلش، المهم في الوصفه دي ان البانيه ما يتحرقش منك، على طول تقلبي فيه. ليه؟ علشان احنا مش عايزينه ناشف، احنا عايزينه طري، لان هو لو ناشف احنا ممكن نكره الرجيم اساسا، يعني ممكن ما نكملش الرجيم ده، والدايت بتاعنا مش هيبقى لطيف يعني. المهم قعدت اقلب في البانيه واوديله وش من هنا ووش من هنا، وكمان مش كده، نزلت عليه من الخلطه بتاعته كمان، يعني حطيت شويه من الخلطه والتتبيله اللي انا عاملاها وغطيتها شويه، وبعد كده فتحت قلبت تاني. المهم ان انا احافظ على الرطوبه بتاعه البانيه. بعد كده ننزل عليه بفصين توم ونغطي وعلى طول نوطي ونسيبه بقى مع نفسه يستوي بقى، ويبقى زي الفل. نسيبه بقى مع نفسه ونفتح عليه ونقلبه على الوش التاني. المهم انت تفضلي تقلبي فيه يمين وشمال لحد ما يغمق معاكي بالمنظر ده كده، يكون خلص. تقدري تقدميه جنب خضار سوتيه ورز مسلوق، او ممكن شويه مكرونه مسلوقه بالصلصه، الصوص بتاعها بتبقى فظيعه. وبكده الحلقه بتاعتنا تكون خلصت، ويا رب يا رب اكون ابقى خفيفه عليكم. لو انت على اليوتيوب ما تنسينيش في اللايك والشير والسبسكرايب، ولو انت على الفيسبوك تنسينيش في اللايك والكومنت الجميل، عرفيني رايك، ولو عايزين حاجه قولولي وتكتبولي في الكومنتات.